السلام عليكم، نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في هذا la vidéo هادي. هنايا جاوني les commandes ديال Shein وغاديه باش نمشي نجيبهم ان شاء الله، واخا الطريق بعيدة ماشي مشكل. المهم اهم حاجة عندي هي انني نجيب لكم les commandes ديالكم ويكونوا هما هادوك، وكل وحده تكون فرحانة ب la commande ديالها وتوصلها كيف ما بغات. Voilà، هنايا الطريق كنصور لكم الطريق. بالنسبة هنايا مش وصلت لإنزكان، هنايا وصلت l'agence. Voilà البنات، مهم بغيت غير نشرح لكم بزاف ديال الحوايج الناس كيسولوني عليهم. بالنسبة ل Shein ديال فرنسا راه باقي ما رجعوش les articles. Une fois غادي يرجعوهم ان شاء الله غادي نعلمكم نقول لكم راه رجعوهم. ايوا هنا خدينا ال sac وخدينا les sachets حتى هما يتبعتهم خديناهم، وهاد مول l'agence دار ليا التخسيخه الصراحه. Voilà، هنا ال sac كان ثقيل بزاف بزاف بزاف، عرفتي راه هزيتو بصعوبة ما قدرتش نهزو، كان ثقيل بزاف، كانت فيه شي اش نقول لكم شي 30 كيلو. مهم voilà، هنا وصلت للدار، حليت هنايا فاش كتبدا الصراحة الخدمة ديال بصح، يعني فاش كنجبد كنحط كل واحد كنحط la commande ديالو، يعني كنحط الحوايج كاملين قدام عينيا، وكندخل الواتساب كل واحد كنجبد ليه la commande ديالو، كنبقى نجبد من هنايا ومن هنا ومن هنا وبزاف. اكثر حاجة كدوخني هما هذاك الشيء ديال les accessoires، كياخذوا دوك البنات اللي كياخذوا بزاف les accessoires كيدوخوني، كيكون داكشي كثير. هما كتحطهم ليا السيدة في السيكان، كتجمعهم ليا هكا في السيكان باش ما يتجلاوش، حيت بعض المرات كيكون ال sac مثقوب من التحت كطيح ليا فيه شحال من حاجه. Voilà البنات، هاد ال sac هذا حمقني الصراحه، عجبني. راه غادي صورت لكم هاد la commande هادي ديال واحد السيدة الصراحة زوينه، فيها السيكان زوينين. هادي واحد القبيه. مهم هنايا صباح الحال، نعست وصباح الحال وباقي ما كملت صراحه، عييت مشيت نعست، فقت الصباح عاوتاني وكنتسنى عاوتاني ال livreur. كما قلت لكم هذاك مول l'agence عطاني واحد ال sac، واحد ال sac ما عطاش. هنايا تاني هابطة باش نمشي ناخذ ال sac الثاني، جابوا لي ال livreur ما بقيتش مشيت انايا، وهبطت معايا الاء كندير لكم bye bye. Voilà البنات، هنا جبت ال sac الثاني وعاوتاني طلعت وعاوتاني مع الدروج وثقيل. وهنايا الاء كتصورني فراسكم، قالت لي ماما اري نصورك انت هازه ال sac. Voilà البنات، هنايا طلعت ال sac، هاني طلعته عاوتاني وغادي نكمل مع la commande اللي déjà خليت ديال البارح. ها هي ال sac اللي خويت. ايوا غادي نحل هذا ال sac الاخر حتى هو غادي نخويه ونقادو. Voilà، هنا قاديت les commandes ديال الناس كاملين وجدتهم وجا. شوفوا شوفوا ديال هاد الزوينات هادو. Voilà البنات، جا مول التوصيل عطيتهم ليه. الصراحة كنتعامل مع كوليس، احسن توصيل في المغرب صراحه، كيعجبوني بزاف حيت كيوصلوا ليا les articles الامانة ديالي في اقل من 24. هنا سالينا كلشي وحنا راجعين للدار. صحتكم وراحتكم، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة يا ربي وطول في عمركم ما كتمناو. ونتمنى ديما نكون في حسن الظن ديالكم. في امان الله.